ثورة 1955 حدث انتهى بإعدام الإمام أحمد لشقيقه الأمير عبد الله بن يحيى حميد الدين، وإعدام الشهيد أحمد الثلايا ومجموعة كبيرة من الثوار. من الثائر في قصتنا ومن الخائن؟ أسئلة كثيرة ستجدون الإجابة عنها في هذا الفيديو الحافل بأسرار وخبايا ثورة الثلايا، أو ما يطلق عليها بثورة 1955. ظهرت أول ملامح القصة بعد سنوات قليلة من تولي الإمام أحمد يحيى حميد الدين للحكم، عندما بدأت الخلافات تضرب أركان الأسرة، وبدأت سياسة الإمام أحمد تتسم بالحذر الشديد متوجسا من محيطه العائلي والعسكري، ثم ما لبث أن بدأ يميل إلى الحكم الفردي ويقصي بعض إخوته من النفوذ. في عام 1954 قرر الإمام أحمد منح ولاية العهد لولده محمد البدر، وكلف القاضي عبد الرحمن الإرياني بكتابة وثيقة بيعة ولاية العهد للبدر، ومن ثم عرضها على العلماء في كافة مناطق المملكة المتوكلية للتوقيع عليها. انتشر خبر تلك البيعة وثارت ثائرة إخوة الإمام، وعلى رأسهم الأمير الحسن، وتكفل ذلك الخبر بالقضاء على ما تبقى من ثقة بين الإمام ومعظم إخوته، ومنهم عبد الله بن يحيى حميد الدين، كونه أكبر الإخوة سنا بعد الإمام أحمد، وكان يرى أنه الأحق بولاية العهد من ابن أخيه البدر حسب ما يقتضيه المذهب وتقتضيه أعراف الإمامة. كان سيف الإسلام عبد الله رجلا متعلما ويلقب بصاحب الترجمة، كونه يجيد اللغة الإنجليزية، وسبق أن عينه الإمام مندوبا في الأمم المتحدة ثم وزيرا للخارجية. وبسبب تعدد سفرياته واطلاعه على العالم أدرك أن نظام الحكم يحتاج إلى إصلاحات عديدة، وقد أفصح عن رغبته بذلك أكثر من مرة، حتى أن بعض الأحرار كانوا يأملون بإصلاح النظام والبلاد على يديه. بعد تصاعد الخلاف في أوساط أسرة آل حميد الدين، اضطر الإمام أحمد إلى التواصل بالملك سعود بن عبد العزيز، عارضا عليه فكرة التوسط بينه وبين أشقائه. وبالفعل قام الملك سعود بزيارة اليمن في يوليو سنة 1954، وهبطت طائرته في تعز، واستقبله الإمام هناك قبل أن يتوجه معا إلى صنعاء. وهناك في صنعاء في دار السعادة قام الملك سعود بتهدئة خلاف الإخوة من خلال إقناع الإمام أحمد بتأجيل البت في موضوع بيعة ولاية العهد إلى حين آخر، بمعنى أن النتيجة كانت تأجيل المشكلة وليس حلها. في الجهة الأخرى كان هناك ضابط شاب اسمه المقدم أحمد الثلايا، عينه الإمام قائدا للجيش في تعز. هذا الضابط الذي درس جانبا من العلوم العسكرية في العراق أدرك هو الآخر حجم تخلف بلده عن بقية العالم، ولطالما آمن بضرورة التغيير وإخراج البلاد من حالها السيء، وكان على تواصل مع شقيق الإمام الأمير عبد الله بن يحيى حميد الدين، وكثيرا ما تحدث معا عن الحاجة الماسة إلى الإصلاح. ظل الثلايا يفكر ويبحث عن أي وسيلة تخرج البلاد من حالة الجمود والتخلف، ويتحين أقرب فرصة للتغيير. في أواخر مارس سنة 55 حدثت مشكلة في الحوبان في تعز. تلك المشكلة كانت هي الشرارة المباشرة التي استغلها المقدم أحمد الثلايا ليعلن انقلابه على الإمام المريض والمتواجد في قصره بتعز. وقصة مشكلة الحوبان بدأت حينما خرج بعض أفراد الجيش للاحتطاب من الحوبان، فثار بينهم وبين أهالي الحوبان شجار لأنهم قطعوا شجرة تخص أحد الأهالي، وأفضى ذلك الشجار إلى مقتل أحد الجنود. فعاد زملاؤه إلى تعز، وبدلا من أن يرفعوا القضية إلى الجهات المختصة لتتخذ الإجراءات اللازمة، اتجهوا مباشرة إلى معسكر الجيش في عرضي تعز ليهيبوا بالجيش لأخذ ثأر زميلهم القتيل. فخرج الجيش بدون وعي إلى الحوبان، فقتل ونهب وهدم البيوت، ثم عاد إلى العرضي. وبعد عودتهم عاد إليهم الوعي، فعرفوا أنهم قد تجاوزوا حدودهم، وأن الإمام سوف ينزل بهم أشد العقاب، فبدأوا يفكرون بالفرار.
هنا علم الثنايا قائد الجيش بالحدث، وقرر أن يستغل هذه الحادثة لصالح هدفه الرئيسي والكبير، وهو الإطاحة بالإمام أحمد. وصادف في ذلك اليوم تواجد الأمير عبد الله بن يحيى حميد الدين في تعز، فتواصل معه وأقنعه بضرورة إرغام الإمام على التنازل له عن الإمامة، واقتنع بالفعل. ليتجه الثنايا مباشرة إلى معسكر الجيش، وجمع الجيش وقال لهم: إن الذي أهانكم وتسبب في دفعكم بأن ترتكبوا هذه الأعمال ضد إخوانكم المواطنين المساكين هو الإمام، الذي اضطركم إلى أن تخرجوا للاحتطاب، فنشأ الخلاف بينكم وبين المواطنين. إن الجيوش أيها الإخوة في العالم لها قدرها واحترامها، وهي حامية الأوطان، فهم يأكلون أجود الطعام، ودولهم توفر لهم مطعمهم وملبسهم وشرابهم، وكان يجب أن تكون هجمتكم على قصر الإمام لا على بيوت الرعية المساكين. ثم أضاف: والآن وقد فعلتم ما فعلتم فإنكم لن تنجوا من عقاب الإمام الشديد، لكننا كضباط مستعدون لأن ندخل مع الإمام في معركة من أجلكم، وبدلا من أن تفروا خارج الحدود وتتشردوا، تعالوا نحاصر القصر ونرغم الإمام على التنازل عن الحكم لأخيه عبد الله بن يحيى حميد الدين، الذي وعدني ويعدكم بتوفير مرتباتكم كاملة وحمايتكم ومعاملتكم كما تعامل الجيوش في كل أنحاء العالم. هنا اقتنع الجنود وتحمسوا للأمر. في يوم الخميس 31 مارس سنة 1955 حاصر الجيش قصر الإمام في تعز، ثم قام الأمير عبد الله والمقدم الثنايا بتحرير رسائل استدعاء للعلماء والمشايخ المتواجدين في تعز للحضور إليه، منهم أحمد الشامي والقاضي محمد الحمدي والقاضي الإرياني وأحمد زبارة وغيرهم، إلى معسكر الجيش في عرض تعز. وهناك التقى بهم الأمير عبد الله والثنايا، وأخبروهم أن الجيش يحاصر الإمام أحمد في قصره، وأن هذا الجيش يصر على الإمام أن يقوم بالتنازل لأخيه عبد الله، وإلا فسيتم نسف القصر بمن فيه. وبدأ الأمير عبد الله يشرح للعلماء أنه لم يكن له علم بالأمر، وأنه موافق على أن يتنازل له الإمام بالإمامة درءا للفتنة وحفاظا على سلامة الإمام أحمد من بطش الجيش به. وطلب من العلماء والمشايخ الذهاب إلى الإمام المحاصر في قصره ليكتب تنازلا له عن الإمامة. حينها وقف العلماء والمشايخ حائرين في الأمر، ولمحوا إلى أن الإمام ربما يرفض التنازل. هنا كان رد الجيش عنيفا، وقال: إنه إن لم يتنازل فسيتم نسف القصر بمن فيه، ونسف كل من يعارض تولي الأمير عبد الله منصب الإمامة. تم إرسال مجموعة إلى الإمام ليعرضوا عليه الأمر ويطلبوا منه إطفاء الفتنة بالتنازل، وحملوا للإمام نص التنازل الذي يطلبه الجيش. وعندما عرض الأمر على الإمام أحمد وبدهائه وبمكره المعهودين كتب ما معناه: أما إنابة الأخ عبد الله عنا فلا بأس في ذلك، فكأنما هو نقل الحكم من اليد اليمنى إلى اليد الشمال، ولكن ليس بهذه الصورة، فالأمر يعود إلى العلماء. واشترط أيضا إنصاف الرعية الذين قتلوا وحرقت بيوتهم ونهبت أموالهم من أفراد الجيش. ورأى الوفد أن هذا حل مناسب، لكنهم عندما أخبروا الجيش بأن الإمام استجاب لمطلب التنازل، لكنه اشترط معاقبة أفراد الجيش الذين تسببوا في مشكلة الحوبان وإنصاف الرعية. هنا فطن الجيش إلى ما في رد الإمام من الوعيد لهم، فارتفعت أصواتهم بالرفض، وصاح برشد السريعي في وجه الوفد محذرا بالقول: ما معكم إلا السيف عبد الله إمام ولا إمام، ولا قحقنا رؤوسكم، والله ما يخرج واحد منكم إلا مبايعا أو مقتولا. يقول الإرياني في مذكراته: وإزاء هذا الإصرار رأى المجتمعون أن يبعثوا إلى الإمام وفدا آخر يشرح له الأمر ويطلب منه تفادي الوقوع في الفتنة. ولما وصلوا إليه طلبوا من الإمام أن يتنازل لإخماد الفتنة وحقنا للدماء، فأخذ الإمام ورقة وكتب عليها: حيث طلب الجيش بتعز بتأثير العوامل الأجنبية والأصابع الاستعمارية أن نتنازل للأخ سيف الإسلام عبد الله عن الأعمال، فقد تنازلنا له عنها، وشرطنا عليه العمل بشريعة الله والعرض علينا فيما دق وجل. ولما سمع من كان حاضرا من الجيش لفظة التنازل التي جاءت في محرر الإمام،
صفقوا، وأجاب إخوانهم في خارج القصر بإطلاق النار استبشارا وإعلانا للانتصار. يقول الإرياني: هنا مد سيف الإسلام عبد الله يده لأخذ البيعة، فبايعه كل الحاضرين، وانتقل الإمام الجديد إلى المكان الخاص بالإمام في عرضي الجيش، وبدأ يرسل الرسل لبقية المناطق لأخذ البيعة منهم، فأرسل إلى صنعاء والحديدة وحجة وإب وكل المناطق، وبدا له أن الجو قد صفى له أخيرا. غير أن رسالة وردته من نجل الإمام محمد البدر عكرت صفوه، إذ يقول فيها الأمير البدر: من محمد بن أمير المؤمنين إلى سيف الإسلام عبد الله: لقد ساءنا وساء عموم الناس ما بلغ من البغي والعدوان اللذين أسفرتا عنهما المؤامرة التي دبرتموها ضد صاحب الجلالة أمير المؤمنين، فننذركم العدوان على جلالته، وننذركم بسوء عاقبة هذا البغي الصارخ، وليعلم البغاة والمتآمرون أنهم سوف يلقون جزاءهم في القريب العاجل. كان يوم الجمعة 1 من إبريل 1955 يوما مليئا بالتناقض والارتباك كما يصفه القاضي عبد الرحمن الإرياني في مذكراته، فقد كان لوصول برقية البدر ولي العهد أثره في اضطراب التفكير، فقرر الإمام الجديد الاتصال بالملك سعود، وأبرق له برقية يقول فيها أن الإمام أحمد تنازل عن العرش إجابة لطلب الجيش، وأنه اضطر إلى قبول هذا العرش حرصا على سلامة البلاد وتفاديا للفتنة، وطلب من الملك سعود التعاون معه. هنا جاءه جواب الملك سعود ليشعره بأنه قد تلقى الحقائق من الأمير البدر، ويحذره من أن يمس الإمام أحمد بأذى، ويقول له: أنت تعرف ما بيننا وبين الأخ الإمام أحمد من وعود وعهود، وأنه لا يمكننا أن نتخلى عما قطعناه على أنفسنا، لأن الشهامة العربية والأوامر الدينية تأبى ذلك. كان رد الملك سعود مخيبا لآمال الإمام الجديد، فقرر أن يرسل إليه وفدا لشرح الموقف، ووفدا آخر بعث به إلى مصر وإلى الجامعة العربية لإطلاعهم بالتطورات الجارية. وقرر أيضا الذهاب ومعه مجموعة من العلماء والمشايخ إلى الإمام أحمد ليطلبوا منه ضرورة أن يكون التنازل صريحا وكاملا عن الإمامة، وضرورة أن يقوم الإمام أحمد بإرسال رسائل إلى ولده محمد البدر وإلى صنعاء وعمران وحجة يدعوهم لوقف التصعيد والتحشيد والتسليم بالأمر ومبايعة أخيه عبد الله. يقول الإرياني: وصلنا إلى الإمام أحمد فإذا هو يتوسط، غاب من السلاح، السيف أمامه، والخنجر إلى جواره، والمسدس إلى جانبه، والرشاش بين يديه. وبمكر الإمام أحمد المعهود ودهائه وافق على التنازل الكلي الظاهري، وعلى إرسال رسائل لولده البدر يأمره بوقف التصعيد والتسليم لقرار تنازله لأخيه عبد الله بالإمامة. أراد الإمام أحمد بموافقته على تلك المطالب كسب مزيدا من الوقت حتى يعد عدته للانقلاب على الانقلاب. هنا تجرأ الإمام الجديد وطلب من الإمام أحمد أن يخلي له قصر العرضي بالكامل، ووافق الإمام أحمد على أن ينتقل هو إلى قصر دار الناصر، وعلى نقل عائلته إلى قصر صالة. فاستبشر الإمام الجديد بهذه الموافقة السهلة، رغم أن قائد الجيش أحمد الثنايا عبر عن توجسه من هذه الموافقة السهلة والسريعة. وبالفعل فقد كان غرض الإمام أحمد من تلك الموافقة السريعة هو إخراج النساء والأطفال من القصر ليتفرق تماما لمناجزة الإمام الجديد. وذكرت بعض المصادر أن ضباطا من الجيش اقترحوا على الإمام الجديد إصدار قرار بقتل أخيه الإمام أحمد، فبقاؤه حيا سيشكل خطرا حقيقيا على الثورة، لما عهد عن الإمام أحمد من المكر والدهاء والخديعة. إلا أن الإمام الجديد رفض فكرة قتله، وأكد لهم أن أخيه لم يعد بوسعه فعل أي شيء. هناك في قصر الناصر أول عمل قام به الإمام أحمد هو أن بعث برسالة سرية إلى الجيش عبر أحد الوسطاء، وعدهم فيها بالعفو الشامل عنهم، ووعدهم بالتكفل الكامل بدفع الديات لأهالي الحوبان وتعويضهم على حساب الدولة، وأنه لن يطال أي فرد من الجيش أي عقاب، بل واستطاع إغراء أفراد كتيبة الحراسة المكلفين بمحاصرته، وأجزل في وعوده لهم حتى كسب ولاءهم وأصبحوا
بصفه، وفي الوقت نفسه أرسل إشاراته إلى من يثق بهم للتحرك والتحشيد، وهو ما حدث بالضبط. فلم تمر سوى أيام قليلة حتى وصلته تعزيزات من السلاح ومجاميع مسلحة من القبائل، وبدأ يضرب بمدافعه قصر العرضي ومقر إقامة الإمام الجديد. ووسط تململ أفراد الجيش في الجهة الأخرى انهار معسكر الثوار، وتم القبض على الأمير عبد الله وقائد جيشه المقدم أحمد الثلايا أثناء محاولته الفرار إلى الجنوب، والقبض على عدد كبير من القيادات العسكرية والمدنية. وأصدر الإمام أحمد أحكاما أدت إلى سلسلة من الإعدامات في صفوف الثوار طالت العديد من القيادات والوجهاء، وعلى رأسها إعدام الأمير عبد الله بن يحيى حميد الدين وقائد الجيش الشهيد أحمد الثلايا. وذكرت بعض المصادر أن الثلايا وقف في ساحة الإعدام كأسد شجاع، وهو يقول مخاطبا الجماهير التي حضرت: أنا لا يهمني الإعدام أبدا، ولست خائفا منه بتاتا، وما فرت إلا من أجل حريتكم أيها الشعب، ومن أجل خلاصكم من استعباد هؤلاء الطغاة. فرد عليه بعض الناس بالقول: أنت تستحق الإعدام. ولما سمع ذلك منهم الثلايا صرخ بصوت عال وقال عبارته الشهيرة: قبحت من شعب أردت لك الحياة وأردت لي الموت. ثم نطق بالشهادتين ليقوم السياف بعدها مباشرة بتنفيذ أمر الإعدام بقطع العنق بالسيف، لتنتقل روح الشهيد الثلايا إلى بارئها.